شيء هاك شفته وشيء مثلا فاتك. احنا بدينا مش تي، بدينا جلبانه وطماطم وفلفل براني، وبعد ذلك دخل فلفل بيوت، وبعد دخلت طماطم البيوت، وبعد دخل بطيخ البيوت، وبعد ذلك تو هناك لقيت البطيخ البراني يمشي. وهذه البحيرة هاي قدامك حضرت تكمل البحيرة هذه نقصوا من المنبت الشتل نتاع الفلفل والشتل الطماطم والبطاطا. البطاطا سنية، علاش خذيت البطاطا؟ انا خذيتها كيلو ب 5500 باش نخلي زريعتي عندي، على خاطرش هالعامين نحوم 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 زريعه ما نلقاهاش، فهمني؟ يلزمني انا زرعتها توصيفيه باش نلم زريعتي نهزها نخزنها في الفريقو، 200 ما نحب نغرسها نغرسها حر. الارض هذه منتجه. الارض هذه منتجه في الانتاج، الميل منتج والارض منتجه، لكن اجني هذه حجر، هذه 10 كيلومتر على مدنين، 5 كيلومتر على البير الاحمر، طريق البقباق. هي اسمها بن غزيل الرسمي، بن غزيل، لكن البير اسمها بير حجر عهد الرومان، فهمني؟ هذه منتجه في كل ما هو شيء، المي منتج، الارض منتجه، تبقينا تحب الخدمة، من غير خدمة راهو ما يجي حتى شيء. ما يجي حتى شيء من غير خدمة، ما يجي حتى شيء. مجهود كبير. يلزم المجهود ويلزمك الخدامة ويلزمك شوية تقنية، حتى التقنية مثلا الخبرة، هي الخبرة هي راس المال، مش اللي تشوف هذه يقول لك الجنوب. يا ودي تشري الجنوب ولا زهد يا ودي قطار هني معاود. تو اني مش كنت خدام غادي من عام 97، من عام 97 وني بسنتي في الصخيره ونخدم ما بطلتش، اللي حولت matériel وجيت هني، معناها فوق ال 30 عام ولا 35 عام اللي خدام غادي في ملكي، وتو غادي بسوانيه مزهجين بالكرة وكذا، لكن الانتاج فرق بين هذه وفرق بين الاخرى. هذه منتجه، بلاد منتجه، وبلاد هذه ما فيهاش تلوث، معامل بعيدة، بحر بعيد، فهمني؟ تلوث ما فيهاش. هذه علاش حتى غلتها تجي شيء مدخل، على خاطرش ما فيهاش تلوث. دخلت من الشباني باباهم الله يرحمه، فهمني؟ الحاج دخلنا يخاوة، فهمني؟ ومازلنا يخاوة. توفى هو وانا في دار الحق ونهاني في دار الباطل. نهار توفى هو في بالي مش نحبس، جيت نشاور فيهم قالوا لا الحاج خرج انت الحاج. قلت لهم على شرط، كراسة الحاج تقعد حجة بيناتنا. نحب نطور، نحب بيوت، نحب تستسع الارض شوي، نحب تراكتور جديد، نحب ينجموش يعطوني بير مرخص حتى في ارض اصحابي، شبيه عندهم 500 هكتار ولا 600 هكتار ما يعطوهمش بير مرخص. على خاطر هذا على خاطرش هني الجمعية شوية يا اخي الناس كلها مشتركة فيها، 18 فانا فيها 18 فانا، انا غير لي جماعتي عندهم 4 فانات، انا باش غالب شوي. وقتاش يجيني دوري والناس غارسه الزيتون، ما همش معابريني، مش كي الزيتون كي الغلة، لكن ميكي يبدا عندي بير اختصاصي لي انا ما عنديش ننتج كان هذا. نجيب الخدامة مثلا اللي عندي 10 تو لا نجيب 20، والناس كلها تاكل والناس كلها تتصور والناس كلها تربح والناس على خاطرش هذه خدمة واجب. اخويا انتج في بلادك، طور في بلادك. تو التجهيزات ضرورية. تجهيزات ضرورية، تجهيزات ضرورية. علاش؟ الكف ما يعاندش نشف، فهمني؟ اني ما نجمش باش نشري تراكتور جديد ونشري بيوت جدد وني خدام، اني نحب نخدم لكن مددني، هز معاي، هز معاي كدولة، هزوا معاي، خلص يا ودي ليه غير سهل لي امورتي وخلص، اعمل لي بالعام مثلا كل عام 20 مليون، كل عام 30 مليون، يعني خلص. نحكي حاجة جديدة و matériel كامل. مش لي هذا ال fixe طالبه من حد، ال disque طالبه من حد، كذا وطبطوبه نهار كامل نصب في الزيت. علاش؟ علاش؟ يعني ودي ما بنات له وثائق. اعطيني الخذ نتاعك، انتم كل شيء. هي ماذا بينا تو احنا مادام السيد الرئيس يحب ياكل من ارضه نجموا ناكلوا من ارضنا وننتجوا من ارضنا، لكن اللي تحت سيد الرئيس مثلا اللي ترات الكبار والفلاحه يلزمها تعاوننا شوي باش احنا ننتجوا اكثر. ننتجوا اكثر، ننتجوا الواش، ننتجوا كان الخضر هذه، ننتجوا حتى القصيبه وننتجوا القمح وننتجوا الجعير، لكن يلزم تعاونونا شوي. هذا المسؤولين اللي تحت يلزم يعاونونا شوي ويخصونا شوي باش احنا نجموا ننتجوا من الارض. باقي هي ارضنا مكفيتنا، ارضنا لكان تلقى شكون يدعمك وشكون الفلاحة يوقفوا لها، ارضنا مدعم مع عيشتنا احنا. الامن الغذائي موجود من جميعه، اما يحب شوي مساندة.